بيطلع. بيطلع كاميرا؟ بيطلع. هي جمهور برشلونة بلش يشتري تياب السيتي. هون تياب العيد. مش الحال؟ ايه ايه. تشيز. كيف تشيلسي كان معك؟ منيح منيح. حلوين، يلا bye bye. في صورة؟ تعال، انت شو تشيلساوي؟ ها؟ تشيلسي انت؟ ايه. يلا شو ايه؟ والله ما في غير تشيلساوي. وتشيلسي مش انت، تشيلسي واللي معكم وكلهم ما بنبدلكم بفرط اليمين ليمين يمال، شو عم تحكي لي انت؟ شو بيك طالع علينا؟ انت جيت من لندن بعدين. يا اخي عم نمزح عم نمزح، انت على راسي وعيني، انت معلم اذا درت عليك ايدك اكبر من راسي. لا يا زلمه. ايدك اكبر من راسي، ما فيش رد عليك. صورت معه؟ لا. صور. حبيبي قلبي بينعاد عليك صار العافية. هو ابن لا حبيبي بالمر عمك. ماتش اليونايتد تعادلوا فيه ولا؟ مين كنت لا بلعب؟ ربحوا 4-3. حرقني وحرق. تشيلسي. طبعا كنت بلعب انا انت وهيك. مش هناك الجول اللي اخذوا التعادل. ايوه. هلا هو بيلعب. فهون بالمر صار عندي افضل لاعب بالعالم. بس هو بيلعب، بس مش انه بتطلب برشلونه يا مش يطلب. خلص على راسي وعيني انت، على راسي وعيني انت قدامك ما فيني احكي شيء، انت قدامك حبيب قلبي على راسي والله على راسي. اعمل لك follow. بيعجبني بس تحكي football. خلاص والله. كله انه لا هي في اشياء.